بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم إن شاء الله غادي نديرو هاد الفطائر على شكل سندويشات اللي كيكونوا معمرين. نبداو بالمقادير وطريقة التحضير. هنا عندي كيلو دقيق، تقدروا ديروا نصف الكمية يعني 500 غرام ديال الدقيق على حسب الذوق ديالكم. زدت 2 معالق كبار ديال السكر سنيدة، 2 معالق اولا معلقه ونص ديال خميره الخبز ولا الخميره الفوريه، ملعقه صغيره ديال الملح، وملعقه كبيره ديال الزبده باش تجينا العجينه رطبه. هنا مزيج ما بين زيت نباتي وزيت الزيتون، خديت نص كاس. هنا عندي الماء دافي، درت الكاس الاول وغادي ندير نص كاس، وغادي نخلطوا العناصر. الا مازال خصنا الماء غادي نزيدوه على حساب. كنجمعوا العجينه راه كتجينا رطبه، وكنديروها في اناء وكنغطيوها بكيس بلاستيكي. غادي نخليو العجينه ترتاح ونمشيو نحضروا الحشوه ديالنا. عندي هنايا 3 البصلات اللي مقطعين اولا مشلضين. هنا عندي صدر الدجاج اللي مقطع على شكل مكعبات ولا مربعات. عندي قرعه خضراء اللي حكيتها، وعندي فلفله حمراء قررتها، معلقه كبيره ولا 2 معالق المعدنوس. وبالنسبه للتوابل عندي ملعقه صغيره الملح، ربع ملعقه صغيره ديال البزار، ربع ملعقه صغيره سكينجبير، ملعقه صغيره توابل الدجاج، ملعقه صغيره ديال التحميره، وملعقه صغيره ديال القزبور يابس. غادي نوجدو مقلاة نديرو فيها تقريبا ملعقه كبيره ديال زيت نباتي، وغادي نزيدو عليها البصله نتسناو عليها غير بما تسخن. بالنسبه للحشوه تقدروا تزيدوا الجزر حتى هو كيجي مزيان في هاد الحشوه، اولا تستغناو عليه على حسب الذوق ديالكم. اول حاجه غادي نديروا البصله تشحر لينا، باش دغيا كتشحر اولا دغيا كترخى لينا البصله. من الاحسن نغطيوها في الاول، كنربحوا حتى الوقت دغيا. هذه هي الطريقه اللي كندير. فاش كتشحر لينا كنزيدو الكورجيت اولا القرعه خضراء اللي محكوكه، وكنزيدو الفلفله حمراء اللي مقرده على حسب الذوق ديالكم. غادي نخليهم يتشحروا مع البصله باش ينسجموا معها وياخذوا المذاقات، وغادي نزيدو حتى الدجاج اللي مقطع. غادي نخليوهم يتشحروا مزيان. بالنسبه للدجاج كيف شفتوا معايا قطعته قطع صغيره. تقدروا ديروا كفته الدجاج ولا غير هكا تقطعوه قطع صغيره كيجي لذيذ، ولا تقدروا تعوضوه بالكفته على حساب الذوق ديالكم، كفته اولا اللحم مفروم. غادي نشحروا مع باقي المكونات، وغادي نسد عليه تقريبا غير واحد 2 دقائق غير بما يتنسم دوك المذاقات البصله والفلفله. وغادي نزيدوا عليه التوابل. التوابل اللي كيزيدوا يبننوا لينا هاد الحشوه. كيف كتشوفوا الدجاج طلق الماء ديالو، غادي نزيدوا معلقه كبيره ديال المعدنوس. غادي نبداو نشحروا الدجاج حتى يشرب هذيك الماء اللي طلق اولا داك المرق حتى ينشف والبصله كتعلك لينا. بالنسبه للملحه اللي سولوني عليها حيت كتبان في اللون الوردي، هذيك الملحه كتكون مكتوبه عليها من الهيمالايا، ملحه صحيه. غادي نكملوا في التشحار ديال الدجاج مع باقي المكونات. انا هنا دايره نار متوسطه. هاد الحشوه راه كتجينا بنينه، تقدروا تعتمدوها وديروها في وصفات اخرى، في مسيمنات معمرين اولا في بريوات ولا في لينام على حسب الذوق ديالكم. غادي نكملوا في تشحار هاد المكونات اللي خليتهم خداو وقتهم حتى تعسلوا لينا وشربات ديك المريقه مزيان. غادي نخليو الحشوه تبرد ونمشيو نحضروا العجين ديالنا اللي ديجا اختمرات. غادي ناخذوا العجين وغادي نوضعوها في سطح العمل.
باش نقسموها لكويرات على حسب الحجم اللي بغيتو. انا درتهم بحال باكيطات شويه كبار، تقدروا ديروهم صغار على حسب الذوق ديالكم. بالنسبه ليا غادي نديروهم كويرات كبار باش يخرجوا ليا بحال شكل باكيطات كبار اللي غادي تكون فيهم الحشوه. انا خرجوا ليا بحال هكا 6 ديال الكويرات اللي خليتهم جانبا، وغادي نبدا باول وحده وغادي نقرصها بالمدلك. غادي نبداو نبسطوها. هي بالنسبه للسمك ديال هاد الفطائر او هاد العجين غادي تجينا بحال كنصايبوا البيتزا، يعني السمك ديال البيتزا تقريبا. ما غاديش نديروها رقيقه بزاف وماشي غليظه بزاف، يعني كتجي في القياس. وبالنسبه للشكل كنديروها على شكل دائره او على شكل طولي، يعني كتجي بحال بيضاويه الشكل صافي. كنبداو كنبسطوه مزيان باش كيجينا سمك واحد. وغادي نديرو الحشوه الوسط. بالنسبه للحشوه من الاحسن تكون بارده. صافي غادي نديروها على شكل مستطيل باش تجينا مقاده في الوسط ديال الدائره ديالنا. غادي نقادوها وغادي نسدو عليها. لا بغيتو تقدروا تزيدوا الجبن، يعني فرماج محكوك تقدروا تزيدوه، موتزاريلا لا بغيتوها تزيد تكون لذيذه اكثر. صافي غادي نوزعوا هكذا الحشوه ديالنا كامله باش فيما قطعتي هذيك الباغيطه ولا داك الساندويش كتلقاي الحشوه الدجاج حاضره. طريقه التحضير ديال هاد الفطائر كي شفتوا معايا راه سهله، ما كتاخذش معنا بزاف الوقت. وحتى الطريقه باش كنسدو الساندويش كيف كتشوفوا كنسدو من الوسط هو الاول، عاد كنبقاو نقرصوا باش كتسد لينا العجينه، وكنبقاو غادي للقنات حتى هما كنقرصوا مزيان باش يتسدوا. كنضغطوا عليهم وكنضغطوا على الجهه الاخرى حتى هي بنفس الشكل. كنعاودوا نضغطوا عليهم غير بشويه باش ما تخرجش لينا الحشوه، وغادي نقلبوهم باش تشوفوا كيف جاونا في الشكل. كنقلبهم هكا صافي وغادي نحطهم في لاطه الفرن اللي ديجا درت الورق ديال الزبده ولا بابي كويسون دهنتو بالزيت باش ما يلصقش لينا. ونفس الطريقه غادي نعاودو وحده اخرى. غادي نبقى غادا بنفس الطريقه، يعني كل قريصه كنسرحوها حتى كتولي بحجم كيف قلت لكم في السمك ديال البيتزا. وكنديروا الحشوه ديال الدجاج اللي كنوزعوها على شكل طولي. كنحاولوا باش الحشوه تجينا مسرحه ومقاده على شكل طولي. كنوزعوها مزيان وكنسدوا الساندويش ديالنا او الفطيره ديالنا. طريقه سهله جدا وناجحه 100%، ما كتحتاج شي جهد كبير. صافي غادي نسدو كيف قلت لكم ديما كنسدو من الوسط باش كتجينا سهله، وكنبقاو غاديين بالجوانب وحنا كنضغطوا على العجين باش تلتصق وما تخرجش لينا الحشوه. كنديروا من هاد الجهه ونفس الطريقه في الجهه الاخرى. صافي وكنضغطوا واحد شويه وكنقلبوا الفطيره ديالنا باش كيجي الشكل ديالها زوين وجميل. صافي كنقلبوها كتبان لينا مقاده كتجينا بحال هاد الشكل. ودابا غادي نحطوهم في اللاطه ديال الفرن اولا صينيه الفرن. هنا غادي ندهنوهم بصوص الجيريان، تقدروا ديروا غير المايونيز والكيتشوب والهريسه اولا الصوص حاره وتخلطوهم، راه كيجي تقريبا نفس المذاق. وغادي ندهنوا بهم الوجه ديال هاد الفطيره اللي كيزيدوا يلذذوها، كتزيد لينا واحد اللذه وكيبننوها. وفي نفس الوقت غادي نبغيو نرشوا الجبن اولا الفرماج موتزاريلا وكيلصق لينا فوق هاد الصلصه اولا فوق هاد لاصوص. غادي ندهنهم كاملين، ندهن لهم الوجه ديالهم كاملين. الا ما بغيتوش ديروا هاد لاصوص، ما بغيتوش ديروا الفرماج اولا الجبن من الفوق، تقدروا تكتفيو غير بصفرة البيض وتزينوا بالسنجلان ولا على حسب الذوق ديالكم اولا البافو. انا غادي نكمل بهذه الطريقه. الصراحه كيجيونا لذاذ وبنان. بعد ما دهناهم غادي نرشوهم
بالفرماج موتزاريلا اللي حكيناه من قبل، اولا تقدروا ديروا فرماج حمر اللي متوفر عندكم. غادي نرشوهم كاملين. في هذا الوقت درت الفران ديالي يسخن على درجة حرارة متوسطة، ولا بغيتهم يجيكم منفوخين غادي تخليهم على ديك الحرارة متوسطة وتخليوهم حتى يزيدوا يتنفخوا مزيان. كيطيبوا من الاسفل باش يطيبوا لنا من الداخل، كيجيونا مهويين من الداخل، يعني غادي تشوفوا معايا في نهاية الفيديو. وعاوتاني كتحطوهم الفوق باش كيتحمروا الوجه ديالهم، كيجيونا هكا الطبقات الفوق كتجينا مقرمشه. واحد الرائحه كاينه في المطبخ رائعه، كتعطي واحد الريحه لذيذه وحتى الطعم كيكون ألذ. وهذا هو الشكل ديالهم بعد ما خرجنا من الفران، كيجيونا خاويين هكا من الوسط ورطبين بزاف، وديك المذاق ديال الحشوة رائع جدا وخاويين من الوسط. انا متاكده انهم غادي يعجبوكم الا جربتوهم. كيجيو لذاذ، كيبغيوهم الصغار والكبار، وكيجيو مسفنجين من الداخل كيف كتشوفوا معايا طيبين مزيان. نتمنى انهم يعجبوكم وديروهم حتى نتوما في ديوركم تستمتعوا باللذة ديالهم. كيف كتشوفوا رطبين بزاف والمذاق لا يقاوم، واحد الريحة في المطبخ رائعة. شكرا بزاف على المشاهدة والمتابعة ديال الفيديو. شكرا لأوفياء قناتي ومرحبا بالناس الجداد، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر في قناتكم سامية فود.